يعطيكم العافية. اليوم إن شاء الله رح نغلي الجبنة الطرية، بسموها جبنة خضراء يعني لسه مش مغلية. رح نتعرف على طريقة غليها. أنا جبتها من الجماعة اللي بيعملوا الجبنة من الحليب الطازج يعني. فهلا رح نحتاج لملح، وطبعا الملح ضروري يكون خشن أو ملح صخري. والجبنة طبعا هلا رح نشوف شو رح نعمل فيها. بنجيب مكعب الجبنة وبنحط عليه ملح داير ما يدور، ونحطه في صحن، وهكذا راح نكمل كل الكمية اللي عنا. هاي طبعا تمهيدا لغليها لحتى تطول معنا فترة طويلة وما تخرب، للتخزين يعني. صباح الخير. هلا انا امبارح عملت معاكم الجبنة وحطيتها بالملح على الجهتين وحطيتها بالصحن. شوفوا كمية المي اللي نزلت منها من امبارح لليوم، شايفين؟ هلا شو بدي اعمل؟ اللي فوق اللي عليهم لسه الملح خشن بدي انزلهم تحت، واللي تحت اطلعهم، يعني بدنا نعملهم عملية تقليب. ماشي؟ يعني هاي اللي تحت بدي اشيلهم، احط بدالهم اللي كانوا فوق. برضو بدي اخليهم بالمي بكرة ان شاء الله بنشوف ايش رح نعمل معاكم. هلا رح نغلي الجبنة. هون انا حطيت كمية مناسبة من المي، بدي احط عليها ملح خشن. نسبة الملح زي ما بيحكوا طيشة البيضة، يعني تحطوا البيضة تطيش معاكي، تطفوا على السطح. هلا بدي اخليها تغلى بين ما اجهز الجبنة واجي اغليها. هون عندي محلب ومستكة طحنتهم مع بعض. هلا رح احط في هاي الشاشة نصهم، يعني نصهم هون ونصهم هون، واغليهم مع الملح لحتى بعدين ينكهولي الجبنة، يعطوها طعم حلو. هلا انا حطيت المي والملح والمستكة تغلي. بين ما تسخن تغلي معي مزبوط، بدي احط الجبنة. تحبوا تشكلوها مكعبات او مستطيلات؟ راح اعمل هاي الدفعة مكعبات. هلا عندي المي وصلت لدرجة الغليان، راح انزل عليها الجبنة. هلا بحط الجبنة في المي، بستنى عليها تغلي، بس تغلي عليها غلوتين واحسها صارت طرية، خلاص بكون لازم ارفعها. هلا من بعد ما تغلى المي عليهم، شوفوا
بس تطرى بهذا الشكل خلاص بنشيلها من المي، بنحط دفعة تانية. هلا إلكم حرية الخيار، إما تعبوهم في المرتبان وهم سخنين أو تخلوهم لحد لما يبردوا. هيك على كلا الحالتين احنا راح نحط عليهم المي اللي غليناهم فيها بكرة، يعني مو اليوم، لأنه لسه في خطوات راح نعملها. هلا طبعا هاي المي المالحة اللي غليناهم فيها راح نخليها لبكرة لحد لما تبرد، بعدين راح نصفيها ونحفظ فيها الجبنة. خليكم معنا. وهلا تاني يوم زي ما حكيت لكم راح نعبي المية هاي اللي غليناها، اللي غلينا فيها الجبنة، راح نعبيها على المرتبانات. هلا اول شي لازم اشيل هاي الرغوة، او اللي هي يعني بسموها ثمرة الحليب، هاي ما بدنا اياها، لازم كلها تنشال. بعدين بدي ارجع اصفيها في شاشة لحتى المية تصير صافية صافية ما فيها اي شوائب. هلا بدنا نصفيه التصفاية الثانية، بجيب مصفاية وبجيب كمان شاشة لحتى نضمن انه المي تنزل صافية 100%. بسم الله. هلا شايفين هاي الصرة اللي حطينا فيها المحلب والمستكة، راح اخليها هون وراح اعبي من المي اللي صفيناها. خلص بهاي الطريقة احنا راح نضمن تخزين الجبنة لفترة طويلة، يعني حتى فينا نخزنها سنة كاملة. بس لازم نحكم اغلاق المرتبان كويس لحتى ما يفوت له هواء. هاي كانت اول مرة بغلي فيها الجبنة، راح ارجع احكي لكم الطريقة. اول شي بجيب الجبنة، بتكون طبعا هي مش مغلية، بحط عليها ملح خشن وبتركها لتاني يوم، بعدين بقلبها وبتركها مكانها لكمان يومين. المي اللي بتنزل بخليها فيها. بعدين بعد اليومين راح اصفيها من المي واكب المية وراح اغلي لها مية وملح. كمية المي المالحة حتكون انه لما احط بيضة، البيضة تطفو على سطح المي. راح اغلي المية والملح واحط فيهم محلب ومستكة زي ما شفتوا بالفيديو، واغليهم معهم. اثناء ما تغلي معي المية راح اكون انا قطعت الجبنة، فراح احطها على مراحل. راح احط اول مرحلة واستنى عليها لحتى ترجع المي تغلى مرة تانية، واعد غلوتين 3 امسكها، لو طرية خلاص لازم ارفعها واحط دفعة تانية، وهكذا لحتى اخلص كل الكمية. راح اعبيهم في المرتبانات، سواء بتحبوا تعبوهم سخنين او تخلوهم ليبردوا، نفس النتيجة. بعد ما عبيتهم بالمرتبان راح اخليهم لتاني يوم لحتى نصفي المية المالحة اللي غليناها، نشيل عنها الرغوة ونرجع نصفيها بشاشة، ونعبي المية على الجبنة ونسكرهم كويس ونحفظهم في مكان في المطبخ، يعني في خزانة المطبخ. وبهيك بنضمن انه الجبنة غليناها مزبوط وعقمناها وبتدوم عنا فترة طويلة. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله تجربوا زي ما انا جربت. شغلها حلو وممتع،
ولا تنسونا لو حبيتوا الفيديو من اللايك والشير. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.